السلام عليكم الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله بغيت نشارك معكم وصفه اللوبيا بالدجاج، تجي بزاف بنينه ومجمره. هنا واش نحتاجو؟ هنا عندي اللوبيا، عود تاع قرفه، لحم تاع الدجاج، واش حبات طوماط يكونوا كبار مطحونين، بلا ما ننسى البصله. هنا بصله قطعتها بتيدي، و les épices والثوم وحبات بطاطا. نبداو الوصفة على بركة الله، بسم الله. هنا كيما راكم تشوفوا جبت كيكوطه، درت فيها الزيت، نمد ديك البصله. هنا بصله بغيتو قطعوها، بغيتو طحنوها، الاختيار لكم. واللوبيا راها وقتها، ماذا بينا نديروها، راها تجي شابه وخضراء كما راكم تشوفوا. هنا كما راكم تشوفوا رميت البصله واللحم تاع الدجاج، وهنا غنزيد لها مغرف تاع ملح، نزيد فلفل كحل، نزيد لها سكنجبير، فلفل احمر. قلت لكم هاد اللوبيا تجي ما شاء الله، ماذا بيا تجربوها. هنا الكركم، نزيد لها شوية زعفران، وغادي نرمي داك العود تاع القرفه. هنا ماذا بيكم ديروا العود تاع القرفه في اللوبيا، يمد لها واحد البنه ما شاء الله. هنا غادي نقلي دوك التوابل مع اللحم، هذاك نقلي مليح داك اللحم مع التوابل كما راكم تشوفوني نقلي مليح. وهنا غنزيد هذيك الطوماطيش، قلنا شي حبات كبار يكونوا مطحونين. هنا تاني غادي نخلط كلشي مع بعض. هنا كما وريتكم رميت البصله واللحم تاع الدجاج، ودرت les épices وعفوا والطوماطيس. هنا غادي نخلط كلشي مع بعض، راني نخلط ونقلي. هنا غادي نقلي ونولي لكم. وهنا اللحم بعد ما تقلى لي، هنا غادي يجي طوسين كاع داك اللحم. هنا كما راكم تشوفوا غادي نقلع داك اللحم. هنا نعطيكم السر باش اللوبيا تاعكم تجيكم بنينه وشابه. هنا غنجيب ديك اللوبيا، غادي هي تاني نرميها في دوك التوابل، نخليها تقلى باش تشرب هذوك les épices، تجينا بينا ما شاء الله. ماذا بيا تجربوها قلت لكم. هنا غادي نخلط ديك التوابل مع اللوبيا، خلط كلشي مع بعض. قلت لكم ماذا بيا تجربوها، تجي ما شاء الله وتجي بنينه. هنا كما راكم تشوفوا راني خلط كلشي مع بعض. وقلت لكم اللوبيا هذه وقتها ماذا بينا نديروها، راها تجي كما قلت لكم راها تجي خضراء وشابه. هنا زدت لها مغرف تاع الثوم مطحون. هنا غادي نخلط داك الثوم مع اللوبيا، نخلط كلشي مع بعض. هنا غنجيب داك اللحم نرميه مع اللوبيا عفوا. وهنا غنزيد لها حبيبات بطاطا. البطاطا بغيتو تقلوها تزينوها في اللوبيا، بغيتو ديروها مرقه، الاختيار لكم. انا هنا نفضلها مرقه. هنا غادي نرمي دوك حبيبات البطاطا. هنا بدا بيا تجربوها، قلت لكم تجي بنينه وما شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا رميت ديك البطاطا. هنا غنجيب الماء نمرق على ديك اللوبيا. هي سهلة وخفيفة، ولي لي راكي درتي اللوبيا تاعك كيما نقولوا ما تشدش الوقت. هنا كيما راكم تشوفوا مرقت على ديك اللوبيا تاعي. دروك غادي نبلع عليها، نخليها طيب وطيب في غرضها ونولي لكم. وانا خواتي راني وليت لكم بعد اللوبيا تاعي ما طابت. شوفوا كي جات الدجاج ما شاء الله، جات عاقده وخاطره. هنا غنزيد لها مغرف tomate concentrée، نزيد لها مغرف فلفل احمر، راه تبان ما شاء الله، راه تبان تشهي. خلط كلشي مع بعض. هنا كيما راكم تشوفوني خلط كلشي مع بعض، خلط ديك الطوماطيش مع الفلفل الاحمر. هنا لك نخلطو كلشي مع بعض. وهنا نزيد لها مغرف صغيرة فلفل كحل، وهنا غنزيد لها شوية كمون، هي اللوبيا تبغي الكمون، ندير لها غير شوية تاع كمون. هنا كيما راكم درت لها الكمون. انا غادي نخلط ثاني كلشي مع بعض. غادي نبلع ديك اللوبيا تاعي، نخليها تعقد جمر باش هذوك les épices يطلقوا بنتهم فيها، ونشوفوها جاهزة على الطاولة. وهنا اللوبيا تاعي وجدت، شوفوا كي جات ما شاء الله، جات عاقده وخاطره. نتمنى تجربوها، شهيتكم في الجنة. دون ال j'aime، والى اللقاء الملتقى ان شاء الله.